الفريق الاشتراكي النائب المحترم فهلا بوصلة. نائبة المحترمة شنو قلت؟ لا في اللغة العربية يجوز الوجهان. نائب ياك السباع. بسم الله الرحمن الرحيم. السيد الرئيس، السيدات والسادة الوزراء، السيدات والسادة النواب المحترمون، يسعدني أن أقدم مساهمة الفريق الاشتراكي في مناقشة ميزانيات القطاعات التي تدخل في اختصاصات لجنة الخارجية والدفاع والشؤون الإسلامية، وهي قطاعات متكاملة ومترابطة. فإذا كان دور الدفاع السهر على السيادة الوطنية وحمايتها، فإن دور الثقافة يتمثل في تحصين هوية الشخصية الوطنية. وإذا كان دور الخارجي يسعى إلى تعزيز مكانة المغرب وخدمة مصالحه الكبرى، فإن الاتصال الفاعل والمعبر عن غنى وتعدد الإبداع المغربي الذي يزخر به مجتمعنا يعد مرآة للبعد الثقافي. السيد الرئيس، بداية لا تخفى عليكم الأهمية التي نوليها لميزانية الدفاع الوطني التي تحظى بالمساندة والإجماع نظراً للرسالة المنوطة بهم في الدفاع عن سيادة وحوزة الوطن. وانطلاقاً من ذلك، فنحن مع الميزانية التي رصدت لهذا القطاع، وكذا المخطط الشامل الذي وضع من أجل تجهيز القوات المسلحة الملكية ودعم بنياتها الأساسية. ونغتنم في الفريق الاشتراكي هذه المناسبة لكي نتقدم بتحية تقدير وإكبار لكل أفراد قواتنا المسلحة المرابطة في حدودنا، جنوداً وضباط صف وضباط، وفي كل الرتب العسكرية تحت قيادة حامل السيادة الوطنية جلالة الملك محمد السادس القائد الأعلى ورئيس أركان الحرب العامة للقوات المسلحة الملكية. كما ننحني بكل إجلال أمام الأرواح الزكية للشهداء الذين ضحوا بحياتهم فداء للوحدة الترابية ببلادنا. إن انخراطنا في تأييد عصرنة وتحديث قواتنا المسلحة الملكية وإعدادها بكل الوسائل الضرورية والاهتمام بها اجتماعياً جزءاً من إيماننا بتحصين هذا الوطن وحماية أرضه وكرامة أبنائه. وفي ذات الآن لا تخفى علينا أهمية العمل الدبلوماسي في الدفاع عن المصالح العليا لبلادنا، وعلى رأسها قضية وحدتنا الترابية. وفي هذا الإطار نثمن مجدداً المبادرة الملكية السامية بشأن تخويل أقاليمنا الجنوبية حكماً ذاتياً في إطار الوحدة الترابية والسيادة الوطنية للمملكة. كما نثمن الجهود المبذولة والتطور الإيجابي الذي عرفه ملف قضيتنا الوطنية، آملين أن يستجيب الجميع للمبادرة المغربية خلال الجولة القادمة من مفاوضات منهاست للوصول إلى حل نهائي وشامل لإنهاء النزاع المفتعل الذي أعاق بناء المغرب العربي. وندعوها كذلك لتواصل الحوار مع الجار الإسباني لاسترجاع المدينتين السليبتين سبتة ومليلية. كما نشدد على ضرورة توسيع مسارات العمل الدبلوماسي من خلال التركيز على البعد الاقتصادي كتحد تفرضه علينا شروط العولمة عبر توسيع شبكات الشركات الاقتصادية وتنوعها وتميزها في إطار مناطق التبادل الحر ودعم فرص التعاون التجاري. وفي هذا الإطار لا يمكننا إلا أن نهنئ أنفسنا على الوضع المتقدم الذي منحه الاتحاد الأوروبي للمغرب، الذي يترجم مسلسل الإصلاحات الذي دخلته بلادنا منذ حكومة التناوب في مختلف المجالات حقوقية واقتصادية إلى غير ذلك. السيد الرئيس، نظراً لما لجاليتنا المغربية المقيمة بالخارج من مكانه، فلا يمكننا في الفريق الاشتراكي إلا أن ننوه بالجهود المبذولة من طرف الوزارة المعنية والمتمثلة في اعتماد استراتيجية شمولية لتدبير هذا القطاع، حيث تعطي الأولوية إلى تعزيز الروابط الدينية واللغوية وتوثيق الصلة بين الأجيال الجديدة ووطنها الأم، وتقوية الهوية الوطنية
بالعمل على خلق وتعزيز المصالح الاجتماعية بالقنصليات، وذلك لتقوية الحماية القنصلية ودعم الفئات الاجتماعية الهشة للمغاربة المقيمين بالخارج. اعتباراً لما يمثله الشأن الديني من أهمية في الحياة العامة، فإن إعادة تنظيمه وتحصينه من نزوعات الغلو والتشدد يعتبر من أولويات شروط النهوض بهذا القطاع، من خلال تأهيل الفاعلين فيه من أئمة وخطباء ووعظاء ومرشدين بالأخذ بمقاصد الشريعة والاجتهاد بالمنفتح على التطور والتسامح. أما على المستوى الثقافي فنسجل الجهود المبذولة من طرف الوزارة في المجال التنموي من خلال تأسيس البنيات التحتية التي تخدمها الصناعة الثقافية وحماية التراث الوطني وإنجاز الأوراش الثقافية الكبرى التي أطلقتها حكومة التناوب، كالمكتبة الوطنية للمملكة المغربية والمتحف الوطني للفنون والمعاصرة والمعهد الوطني العالي للموسيقى، والاهتمام بالمآثر التاريخية وتحقيق الإشعاع الفكري والعلمي وطنيا وخارجيا. إلا أنه لا بد من تسجيل أن هذه الميزانية المرصودة لهذا القطاع قليلة جدا ولا تتماشى مستوى الطموحات. السيد الرئيس، إن مجتمع الاتصال وثورة الإعلام التي يشهدها العالم تحتم علينا نهج استراتيجية متقدمة حتى نواكب سرعة التحولات التي يعرفها هذا المجال. في هذا الإطار نشدد على الحاجة الماسة إلى قانون مهنة متطور ومساير لهذه التحولات ومحترم لحرية الرأي والتعبير، كما نطالب بتحسين جودة المنتوج الإعلامي السينمائي. إننا إذ نشدد على عصرنة وتطوير الإعلام وآلياته، فإننا نشدد في نفس الوقت على الالتزام بالحرية المسؤولة والحرص على حماية حرية التعبير التي لا يجب أن تخضع إلا لمراقبة القانون. ونفتح قوسين هنا لنعلن بأننا مستاءون لعطاء الإعلام العمومي رغم الإمكانات التي رصدت له، وهذا لا يمنعنا من التنويه ببعض الأعمال الجادة سواء صحفيا أو على صعيد الإنتاج أو الترفيه. لا يمكننا إنهاء هذه المداخلة دون الحديث عن قدماء المقاومين وأعضاء جيش التحرير، لنؤكد على أهمية ما تقوم به المندوبية السامية، لأنه يمثل الذاكرة الوطنية النضالية، ولهذا من الضروري أن ينصب الاهتمام على هذا القطاع وإعطاء الأهمية لتدبير الشؤون العامة لأسرة المقاومة وجيش التحرير. ونسجل الجهود المبذولة في هذا الإطار لتحسين الأوضاع الاجتماعية والصحية لأسرة المقاومة عبر استفادتهم من التغطية الصحية والسكن الاقتصادي ودعم التشغيل الذاتي من خلال مساعدة أبنائهم على خلق مشاريع اقتصادية وإحداث مقاولات صغرى ومتوسطة. كما ننوه باتفاقية التعاون والشراكة مع الجانب الفرنسي التي سيتم من خلالها استنساخ الوثائق المودعة بدور الأرشيف بفرنسا وإيداعها بالمتحف الوطني للمقاومة وجيش التحرير بالرباط. والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا.